يا زول في شنو؟ مالك انت مهموم كده؟ يا اخي انا حلمت لي حلم غريب يا اخي. خير ان شاء الله، احكي لي. حلمت انه نيمار ده اتصاب. طيب وين الغريب في الموضوع؟ ما نيمار طول السنة مصاب، وين الغريب؟ ده نيمار ده لو ما يتصاب دي الحاجة الغريبة اصلا. لا لا لا، اتصاب اصابه غريبة. في المباراة؟ في المطبخ. ده شنو ده؟ يا اخي اتصاب في المطبخ جوا البيت. انا قمت اتصلت على منو؟ اتصلت على الاسعاف. جو منو السايقين الاسعاف؟ رونالدو وميسي. يا زول الناس ديل جو شالوا نيمار بالنقاله ويا زول ومشوا ركبوا لك في الاسعاف وفاتوا. مشينا المستشفى لقينا الدكتور منو؟ جراح ايطالي؟ لا لا، ابراهيموفيتش. ده جراح سويدي ولا شنو؟ لا لا، زلتان، زلتان ذاته ابراهيموفيتش هو الدكتور. يا زول مشينا رقدنا هنا نيمار ده في السرير، تمام؟ نيمار ده لما شاف الدكتور درب فيه قام كبرها، هرب جرى. ما بس يا زول بعد ذاك طلعنا، مشيت مع كريستيانو وميسي، مشيت معاهم الموقع. موقع شنو ده؟ موقع الكتروني، موقع بتاع عمارة كان بيبنوا فيها ولا برج ولا مول ولا ما بعرف. وبعدين بعد ذاك يا زول ميسي جه سايق الكرين ورافع الونش فوق يا زول وبتاع، وانا قاعد اتفرج، انا اصلا ما فاهم حاجة. وكريستيانو جه سايق الجريدر. يعني شنو جاب الناس ديل في الموقع؟ فهمت؟ انت ليه يا زول سايقني بالخلا؟ انت سايقني شنو يا زول؟ ميسي سايق كرين وبتاع وكده. يا زول انت ما تقول كلام زي ده، انت ناقص تقول لي رونالدو سايق ميسي. حصل فعلا، كريستيانو كان سايق ميسي. يا زول انا بهزر معاك، دي مبالغه، شنو مسكت في الكلمة كده؟ انا جادي معاك، كريستيانو كان سايق ميسي في درداقه، خدتوه في درداقه وسايق وكده. وبعدين يا صاحبي طلعنا بتاكسي من الموقع. هاي، ومنو كان سايق التاكسي؟ رونالدو. انت ما مصدق كلامي؟ لا لا، كمل كمل كمل، انا مستني اشوفك هتقفلها كيف. انت شايف القصة ماشية معاك حلوة والسيناريو ظريف وماشي تتمادى انت في الكذب. انا الليلة مستني نهايتك، الليلة هتقفلها كيف الليلة؟ يا man ده ما حلم. قام رونالدو قال له ميسي شنو؟ قال له الحساب $15. $15, sir. وطبعا ميسي دفع، ما هو مليونير. لا لا، ما لقى قروش. ده شنو ده؟ نساها؟ لا لا، فتح المحفظة كده ما لقى ولا ريال. ده كلام شنو يا جماعة؟ ميسي شنو ما عنده قروش؟ قام ميسي عمل شنو يا معلم؟ نزل من التاكسي وكبرها، بقى يا فرد جاري في الشارع كده وهرب من رونالدو. اها، وبعدين رونالدو يسكت؟ نزل وراه يا فرده، بقى جاري وراه وقاعد يكورك حرامي حرامي، فهمت علي؟ اها، رونالدو قال له هو حرامي اصلا بيسرق الكره الذهبية. المهم انا كنت قاعد مستني في التاكسي، جا البوليس قبض على ميسي وكان موقف كده قاعد يتكلم معاهم وشكله يعني كده كان قاعد يعني يخليهم يتفاهموا كده. يا زلمة انا كنت عليه كده. انت اسمع كلامي يا فرده، في فرق بين الحلم والفيلم. انت عامل لي فيلم سيناريو من راسك، الكلام ده ما منطقي. ما حلم يا زول، في شنو؟ حلم دي حاجة انا بتحكم فيها. حلم شنو يا اخي؟ حلم شنو يا اخي؟ معقولة؟ لكن انا من الصباح قاعد اسمع فيك انت تقول لي ميسي سايق كرين ورونالدو سايق درداقه. يا اخي ده حلم شنو يا عليك الله يا اخي؟